السلام عليكم، c'est toujours معكم جمال درويش العربي. هذه يا جماعة اليوم رانا سبتمبر 2023، toujours من المدينة المنكوبة، مدينة عين مليلة. وهذه troisième vidéo على la journée هذه تاع اليوم الجمعة. رانا في جوية السوق البلدي، ها هو السوق تاعنا من ناكلو من نقضيو. وكي زعما يتشبع الراس يقول الراس، كي تشبع الكرش تقول الراس غني. هذا هو الجنان تاعنا يا جماعة، هذه هي الجنينة تاعنا، وهذه هي الاخر البستان تاعنا. ها يا جماعة كانت كارثة، دوكا راهي ولات كارثة fois 10. هاي بابا بابا بابا، أعوذ بالله من الخبث والخبائث، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. راهي ولات كارثة لهنا يا جماعة، راهو جنان وسط المدينة، راهو كارثة. منا قمامة، جنان قمامة، ومن قمامة. ربي يجيب الخير إن شاء الله. أعوذ بالله من الخبث والخبائث.